أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة، القارعة ما القارعة، وما أدراك ما القارعة، وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش، وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه، فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي، وما أدراك ما هي، نار حامية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر، ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين، ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق، وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة، ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده
الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة في عمد ممددة صدق الله العظيم.